جميع بلاد المسلمين. قديم الزمان الشخص كان يبحث عن عالم في 50 قرية ومدينة ليجد عالما، وكان الناس أهل إيمان. الآن في البيت الواحد تجد 5 علماء والنصف الآخر لا يصلي. قديما كل 5 قرى عندهم مسجد، الآن كل 200 متر موجود مسجد، الناس لا يصلون. وظاهرة جديدة الآن تظهر في كثير من البلاد ومن دونها باكستان، ظاهرة الإلحاد، الخروج من الدين. العلماء لا يبحثون عن سبب لماذا الشباب الآن يلتجئون إلى الإلحاد. العلماء الآن مشغول بشيء واحد: هل كان علي بن أبي طالب على حق أم معاوية بن أبي سفيان كان على حق؟ هل والدي رسول الله في الجنة أم في النار؟ هل أبو طالب في الجنة وفي النار؟ يا أخي هذا ليس عملي وليس شغلي، هذا ليس من العقيدة والإيمان. الآن أنت عليك بنفسك إصلاح نفسك، الآن إصلاح الأمة في هذا الزمان. ليس شأني، الله لا يحاسبني ماذا فعل الصحابة وماذا فعل التابعين وماذا فعل الأئمة، الله لا يحاسبني على ذلك. الله لا يحاسبني على جدي هل كان صالحا أم طالحا. لكن أين دور العلماء في ذلك؟